هلا عافية. هنا الربع موتر الكابتن وليد الدغيشم، ما شاء الله تبارك الله، من احسن. حياكم الله يا متابعين قناة ابو فزاع فتك الخليج. اليوم او مو باليوم، من الليلة باذن الله رايحين الى اقوى مهرجان. الله مساكم وصباحكم كل خير يا متابعين قناة ابو فزاع فتك الخليج. اليوم او جدولنا وفلوقنا الحلقة ذي غريب وقوي. ليش رايحين؟ ولا لا خليهم يكتبون وقفه مقطع واكتب اكتب حياك وين رايح. رحله اعطيك كف ولد دقيقة حلقة تشويق. عطى على اذنه، عطى على اذنه، عطى على اذنه كف. هذا الظاهر جاي من التيك توك. المهم زياد. الربع رايحين لاقوى مهرجان على مستوى، انا اسميه على مستوى العالم، مهرجان ليوا الرملي في وسط الربع الخالي. جدول نفوذ سيارات وتطعيس واستعراض رملي وفل تداول. يحبها قلبكم. طبعا رايحين على فتك التيربو وان شاء الله انه يوصلنا ان شاء الله سالمين. وصلنا. ايش فيه مشكلة؟ علمهم ايش فيه؟ ما فيه الا كل علم طيب. ما نعلم. مشكلة. انا جاي انت عندك مشكلة. متابعين السعد فزاع في سابع نوم. نايم. صرنا عند دوار قطر سيده دوار قطر سلوى يا شباب. ابو ظبي والعلوم هذه كل قول علوم الزانه وكل شيء يمين. يلا مشينا. اسوق عنك الشيء. كيفك؟ سوق سوق. يلا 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 يلا. استلم القيادة زياد. نايم نايم نايم. هلا هلا. الحمد لله على سلامتنا، وصلنا الامارات. من يوم فتحنا vlog هو يقول السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. كم باقي على ليوه؟ اسمع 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 اسمع. رايح ليوه، بروح معه بروح معه، راح ليوه. نلحق الحين. نلحق نلحق. يا ابوي يلا نلحق. والله في برد ما نقدر نكمل التصوير. والله دبي برد. وصلنا هناك نسوي لكم في اقوى فعاليات في ليوا باذن الله. ترقبونا. وشوفوا شوفوا الشغل على كيف كيفكم. يلا. هلا عافية. طبعا ذبحنا، سكرنا الخط. احنا نمشي 120 ما نسرع، تعرفون السرعة ممنوعة. كل من ذا كل من ذا. والله ما مني. شوف الربع اللي يدخل بوفيه ويحصل عنده الكاسر steel هذا والزمزميه ذي، ترى الفطور على مسؤوليتي. والله غلط. خير. يعني الامور زينة. والله إيش تقول يا في زياد؟ طعم حديد. يوم جربنا اول في طعم حديد. اشرب اشرب مويه، اشرب مويه وخذ مساحتك. بين ماشي بس انتم متابعين. هذا الجيل الجديد ما يعرف العلوم هذه. عارف صغيرون ذا. جيل ماما وبابا. تدري شو تذكرت ابوي يوم انه يعطينا المسحة وريال. الله ايه الرجال جايب لنا علوم علوم عويد، جايب لنا علوم عويد. ناس انت وين مودي كاميرا. ارضي عليك. انا سلمناه كاميرا. هذا حبيبي هذا حبيبي يا مدير، هذا حبيبي هذا حبيبي الحبيب. صحينا من النوم. ها ابو فزاع صح النوم. متابعين صحينا مبكر الساعة 6 صباحا. 6 المغرب. 6 المغرب. إي والله. صباحا. نمنا هنا في مدينة زايد علم كل شيء. عند خوينا خلفان المرض. فاللي نوم نبي جدولنا اليوم. مشكلة ابو فزاع شو الجدول؟ كل شيء. شو الجدول؟ نروح النفود الحين ليوة. ليوه. تبي ليوة ولا تبى الصناعية؟ لا ليوه. صناعية. ليوه. يلا مشينا. بعدين اذا هرشت الكاميرا علي ناس. يا فديتك يا زياد. حط مقعرة شكله. زياد. الله يعينكم حق التلفزيونات. انت تقول راس زياد هذا كبره. هذا طويل الاعمار، خلاص قربنا من ليوا، دخلنا المدينة ليوا، وصلنا الى المهرجان اللي هو تل مرعب. طبعا المنطقة كلها رمليه هنا نفود. ودنا اني وصلت في النهار عشان اصور لكم كل شيء، لكن يلا مو مشكلة، بكره نصور لكم ونغطي لكم والعلوم كلها حلوة. يلا تحياتي لكم. عسر المراقه والمهرجان. طبعا كل شيء متوفر، ايجارات، مطاعم، ما تنقطع مرة. عزارات، مخيمات، كرفانات، اللي ودك كل شيء بتحصله. اليوم يا الربع مشاركة فئة الستة سلندر. طبعا اليوم كل اللي مشاركين ستة سلندر، واحد من المواتر المشاركة القوية ما شاء الله، موتر ابو ذياب كينا شغل توربو، وعندنا بعد موتر بلبول. تعالوا اوريكم ماكينة، صح ال body نيسان لكن الماكينة ماكينة تويوتا تويوتا. وعليها توربو. طبعا شارك مشاركتين قبل شوي. باقي له ثنتين، والان الغالي على الموتر صيانة، نسال الله ان يوفقه ان شاء الله وعقبال المركز الاول باذن الله. امين، يستاهل ان شاء الله. هنا يا شباب موتر الكابتن وليد الدغيشم، طبعا الربع. وش فيها الكاميرا كذا مو بصافيه؟ ناشي جوالك تعبان مرة والله لا. هنا الربع موتر الكابتن وليد الدغيشم، ما شاء الله تبارك الله، من احد السيارات القوية اللي تشارك دائما في المهرجانات. ماكينة فتك توربو طبعا. الموتر هذا شارك في امريكا الجنوبية وجاب المركز الاول، طبعا في عمان المركز الاول، في قطر المركز الاول، الان في ليوا باذن الله بيحقق لنا مركز. وهذا هو الكابتن وليد الدغيشم والمبرمج ابو فهد الطريفي، الله يطول في عمره، ما شاء الله تبارك الله. هذا كابتننا. طبعا السيارة مو بكل شيء، الدعوة كلها في السواق، اسال الله ان يوفقه ويبارك له ويقويه على ان شاء الله. هذا اذا اشتغل نفس المشروع بيجيب الاول من الاخير. إيه. حتى لو تعطيه سيارة مليون حصان يجيب الاخير. هذا ما خرب كلتشاتي الا الرجال ذا، تدري؟ اي والله، اذا عندك كلتش زايد جيب لي عطني. واشوف يا الربع، سلام يا سلام. طلعت ولا ما طلعت؟ انا شغل النور. شوف الربع بكل بساطة، حياة حلوة هنا، الحياة حلوة. شوفوا هنا صديقي اللي متوزي، هذا هو، امسكوه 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 امسكوه، مسكناه، تم القبض عليه. هذا اللي ينسم كفراتي، هو بنيدر، هم ينسمون الكفرات. عرفتم؟ كيف حالك؟ ها كيف ليوة حلوة؟ والله ليش ما تعطيني؟ ليش ما تعطيني؟ ها؟ تعطيني؟ عطي حبة، نص حبة، ربع حبة، ترى بسرقهم. وين تنام انت؟ بسرقها منك. ليش جيت تنام؟ ها؟ اما خلاص انا اسف انا اسف. هذا بيضربني ذا. لا تضربني الا الضرب، كل شيء احبه الا الضرب، لا تضربني. خلينا نصير اصدقاء انا وياك، خلاص؟ خلاص. كيف ابو فزاع؟ والله ثقة. زياد يا مرحبا يا مرحبا يا مسهلا. سيارة تشوفونها هنا في مهرجان ليوا، واغرب سيارة تراقي صراحة تمر عليكم الحياة هذه كلها. هذا بدي نيسان على سيارات كفرات معدلة. ما شاء الله تبارك الله. كيف الاجواء ابو فزاع؟ صراحة الأجواء رهيبة مع السيارة الغريبة ذي، خليني أصورها للمتابعين أوضح وأحسن. شوف الربع، شوفوا ما شاء الله، سيارة رهيبة عجيبة، من أجمل السيارات اللي شفتها صراحة في مهرجان ليوا. يا سلام والله عليه، يا سلام يا سلام. ها شو اخباركم؟ بخير الله يسلمك. زياد ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ شوف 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 شوف. هلا. اليوم 8 سلندر. طيب. ومتسابقين كثير ان شاء الله. 2024 احنا في عام 2024. هذا يتابع احوال الطقس، عرفت، يصور مطر يقول لك نفسية ابو فزاع. زياد بالله خل رجلكم. اقول لك اليوم 8 سلندر، عرفت؟ طيب. في جولات بدت وباقي الناس المشاركين واجد والله. ما شاء الله، شوف في جمهور ابو فزاع. ايش رايك؟ ما شاء الله والله كلام كبير، الله لازم يبارك. يصينون الموتر ذا او لا ضرب. انا اقرا مو صاحي. سفر من المملكة.